انت مازن عبد الله؟ نعم سيدنا. انت مازن عبد الله؟ نعم سيدنا، نعم. شو حاعمل؟ شو جبتوني لهون؟ شو عم؟ جيب لي لستة الاتهامات لشوف. تفضل سيدنا. هي اتهامات يا زلمة، شو اعمل؟ إثارة الفتنة بين مكونات الوطن؟ هي فتنة يا زلمة، ما فتنة بشيء. تكوين مجموعة إرهابية مسلحة. أي مجموعة إرهابية؟ عاملين group على الفيسبوك. محاولة قلب النظام بالقوة. أنا ما عندي قوة يا زلمة. بالقوة. تعامل مع إسرائيل. هيدي تعودنا عليها التهمة. شو عم تعمل أنت؟ شو بدك؟ شو عم تساوي؟ بدنا نعمل مثل مسرحية مهضومة عن الربيع العربي وعن الشعوب وعن الديمقراطية. وين؟ بالايوبي، بالبطحيش، بالبطحيش الساعة 8 الأربعاء. مع مين هي عم تعملها؟ هيدي سيدنا مع الايوبي secular club. شو secular club؟ يعني مع العلمانية. وعلماني كمان؟ جيب لي الكيس مرة ثانية اشوف. جيب لنا ال secular club تبع الايوبي سيدنا. حاضر سيدنا.